استأذنك صوت انت واخد الكلب الكل عايز ايه؟ بعتوا لي فيديوهات تقول لا ما عنديش كلمة. انا بعت لجود نص يا ابني. عايز ايه؟ بص. صدقني شايف؟ صدقني كده. هو عايز ايه؟ كل حاجة مليانة. Thank you.
علامة. عايز ايه؟ ابعتوا لي فيديوهات تقولوا انا ما عنديش كلام. هات لي عمود تمام. وانا بعت لي ودني وش يا ابني. اسمع لي هو عايز ايه يعني؟ بص. صدقني شايف؟ هو عايز ايه؟ كل حاجه مليانه. اه لا بس مش فاكر.